زاير نجدك نجده. تفضل محافظ. بخبرك العيبه ما رد للديره؟ لا ما رد للديره. هذا محمد اخو العيبي، هل اجى محفوظ؟ خير ان شاء الله. هلا بيك ابوي. ابويا محمد، لا جاك خبر لا طارش من العيبي؟ شيخنا انا جايك بهذا الموضوع. العيبي طلع من فترة وما رجع للديره، وتدري بيه هو على باب الله، واريد اطلع ادور عليه. حقك يا ابويا، اخوك سبع وتعناه وين ما يكون. ابني جيب له تفقه. تامر يا شيخ. هاي تفقت اخوي. عم يا اخو؟ اخوي العيبي. عم لقيناه مقتول قبل سنتين ودفلنا. شنو دفلتوا؟ اخوي انتم قتلتوا. انا وياكم قوم من هذا المكان وتحاولون عندي بالعماره وتجيبون وياكم اخوي. شنو نجيب اخوك؟ اخوك لقيناه مقتول ودفلنا. حتى لو دفنتوه تجيبون عظامه وتجون. شيخنا هذا محمد اخو العيبي. هلا بيك ابويا هلا. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام. بشر، لقيت اخوك العيبي؟ شيخنا لقيته مقتول. علم الاسود. وشلون لقيته؟ شيخنا لقيت تفكته عند فلاح وقاومته وقلت له تجي تحول مضي الشيخ بهار بالعماره وتجيب عظام اخوي وتجي، وهاي تفكته. جيب ابوي. صدق هاي تبقت العيب. ما يضيع دم اخوك وانا ابو محسن. مساكم الله بالخير. الله بالخير. مساكم الله بالخير. شيخنا انتم تاهميننا بشتة ابنكم. نعم. ابنكم اصبح مقتول بثنيتنا وقاعد. نعم. واحنا منا بريئين شتت. شنو اللي يثبت براءتكم؟ يثبت براءتنا احنا جايين بهالبخت. نعم. انتم ناس فراضه. نعم. وانتم شو تقولون احنا موافقين بفراضتكم. ابشر حياك الله. يا ولد. ابشر يا محفوظ. حضر صفريه وترسها ماي واشعل نار، ومن يفور الماي قل لي. تبشر محفوظ محفوظ. ها يا ابني. ما يظل يفور. يا ولد. تامر محفوظ. حضر لك كلب وجيب العظام وخلنا نقوم. يلا. محفوظ محفوظ محفوظ. ها ابوي. كلب معك. طلع شتالك يا العيبي. عرفنا الشاتل البسر مسويها، ولدنا تفاكم جرة وسراقيها. حق من انتفض ضايع لي دم صركال، وشلب بالذنايب واتهمل بيها. وصلت عيلته ودقت علي الباب، اجت هسه بوقتها الكنت تانيها. ما هي عركة فلح وتفضها بس القاع، ودم تريد تشرب من سواجيها. ما هي عركة فلح فلح وتفضها بس القاع، او دم تريد تشرب من سواجيها. انبت بس اخضر قبض نخل بريم، وافعالش كثر ما سولفت بيها. تشوي صدورهم كلمة مال شيوخ، وتنكت زيجها الوادم من احكيها. صح طبع الأبر سدت شقد عيوب، وانا عقالش كثر كلفات قاضيها. تفضل ما اقول الباب ما مسدود، ولا مط اتفق للموش راعيها. شيخ من انتج وما احط مخدة حذاي، انا كلفاتك اكوم وانتج عليها، فورت الجدر حكمة وفراضة راي، حتى اعرف الشاتل والمسويها. قاموا والقصص ريعت من هنوق، وقفت والزلم نكتت خواشيها، قالوا بالفعل مو حكي ولا بق لسان، لو ان الكتلة عندنا رقاب نطيها. قالهم بالبخت هو الجدر من فار، مو يمكم الكتلة ولا لكم بيها. تبين انتم بريين من دم ابننا وابننا قارصته حي. حي الغدرته مو غدر مال جفوف، الكلب ما حمل سمها وما تاليها. مو هينة علينا المات حق نتهم الوادم بيه، يوم اللي شفنا عد فلاح تفقه ومشلحه مخليه، لكن من تقعد العقال كل حق نبو الحق تطيه. مو هذا شتال مسمم.